اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها اللهم انعشني واجبرني واهدني لصالح الاعمال والاخلاق انه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها الا ان تتوفني مسلما والحقني بالصالحين امين اللهم اغفر لنا وارحمنا ولي والدينا ولي مشايخنا ولأحبابنا استاذينا ولي اصحابنا ولمن احبابنا واحسن الينا ولمن له حق علينا ولمن من اوصانا بالدعاء ولجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وقنا ربنا شر ما قلت اللهم اغفر يا فيال من جميع البلايا والأعداء والأمرال ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين آمين الله سبحانه وتعالى إلا وكم خير وبركة نلقى